بعض الستات والبنات وهي بتتعلم السواقة جديد بتبقى مستعجلة جدا وهي بتتعلم، والاستعجال هنا مش بمعنى انها عايزة تتعلم السواقة بسرعة، لا ده هي بتكون عايزة تتعلم كل حاجة في خلال حصة واحدة او حصتين. الحصة اللي هي ام ساعة، ساعة ونص، ساعتين دي بتبقى عايزة تعمل فيهم كل حاجة، بتبقى عايزة تتعلم الركنات وعايزة تمشي في الزحمة وعايزة تطلع على الطريق، وبتعمل كل حاجة في خلال الساعة او الساعتين دول. وطبعا ده علميا ونظريا غلط تماما، وهي للأسف بتبقى فاهمة الموضوع غلط. والحقيقة ان السواقة زيها زي اي مهارة اي انسان ممكن يقدر يتعلمها، بتاخد شكل تدريجي. اول حاجة ان احنا بنتعلم الاساسيات جوه الكورس، فبعد كده بنبدأ نطبق على الاساسيات دي بالممارسة والاستمرارية. السواقة على فكرة من بعض المهارات اللي مش صعبة خالص، يعني في مهارات كتير أصعب منها وبتاخد أوقات أكتر منها، زي تعليم اللغة. على الأقل الإنسان عشان يحترف في لغة بيحتاج مثلا مش أقل من 6 شهور، سنة أو ممكن سنتين. لكن السواقة الميزة اللي فيها إن هي ما بتاخدش وقت، يعني في خلال شهر أو شهرين أو 3 شهور أي حد ممكن يقدر يسوق بعد كده وبيوصل لمستوى كويس في الفترة دي. فأسوأ حاجة بعض البنات والستات بتقع فيها إن هي بتبقى مستعجلة جدا وعايزة تاخد وتلخص كل حاجة في خلال حصة أو حصتين. هي ممكن تكون فاهمة الموضوع غلط، أو فاهمة إن السواقة ممكن تتلخص في خلال يومين 3، أو فاهمة إن كل الناس اللي بتسوق دي ساقت في خلال يوم أو 2 وتعلمت الأساسيات. الكورس الحقيقي ان انت لازم تتعلمي فيه كل القواعد. امتى اقدر اقول ان انا خرجت من الكورس ده مش مستفيدة؟ لو انا بعمل نفس الحاجة هي في كل حصة وما تعلمتش اي حاجة جديدة. يعني اتعلمت مثلا ان احرك العربية واطلع بالعربية وامشي شوية وخلاص. للأسف في بعض الناس بتعلم بالأسلوب ده، إن هي حصة يعني نفس القاعدة بتاخدها في الحصة الأولى هي اللي بتاخدها في التانية في التالتة، فما تعلمتش قواعد كتير. لكن الكورس الصح ان انا بتعلم كل القواعد. اول حاجة اتعلم ازاي اطلع بالعربية وامشي مثلا في الاول في طريق فاضي، وشوية بشوية ببدأ اتعلم ازاي اطلع على الطريق، وازاي اتعلم الملفات وازاي اليوترنات، وبعدين اتعلم ازاي اتعامل مع الزحمة، وبعدين ازاي اركن. كل دي اسمها الاساسيات او الحاجات المهمة اللي لازم انا اكون متعلماها جوه الكورس. لكن انك تيجي وتطلبي من المدرب بتاعك او المدربة انك تتعلمي كل حاجة في ساعة، وعايزة تطلعي الركنة وعايزة تتعلمي الطريق وعايزة، طبعا ده غلط جدا، لان انت كده اصلا ما بتكونيش اتعلمتي حاجة. حتى لو اتعلمتي ازاي تعملي الحاجة دي هتيجي تطبقيها هتلاقي نفسك برضو ما بتطبقيهاش صح، لان الحاجة لازم تتاخد بقاعدة وتتشرح لك وبعدين تنزلي تطبقيها وبعدين تقعدي تكرريها كتير كتير في كذا مرة. وهي دي اللي بتعمله الممارسة، ان انت بتعملي الحاجة كتير لحد لما بتتعودي عليها وتفهميها صح وتطبقيها مظبوط. فانت لو بتتعلمي السواقة جديد حاليا او ان شاء الله ناوية، اياكي والاستعجال، لانه واحد من اكتر المشاكل اللي في بعض البنات والستات بتقع فيها. وللأسف لما هي بتكون مستعجلة وعايزة تاخد كل حاجة بسرعة بسرعة في يوم او يومين ومش صابرة على نفسها، هي بتوقع نفسها في غلطة انها بتتهم نفسها بالغباء، او انها تتهم نفسها انها مش نافعة، وتقعد تقول انا جربت وفشلت. انت ما فشلتيش ولا حاجة، انت بس كنتي مستعجلة. والموضوع فعلا مش بيحتاج اي استعجال، وهو اصلا ما بياخدش وقت كتير، زي ما قلنا من شهر لشهرين، اقصى حاجة ل3 شهور. انت اهم حاجة تتعلمي قواعد واساسيات جوه الكورس، وبعد كده تنزلي تمارسي كتير وتتعلمي كتير وتكرري كل الخطوات كتير لحد ما انت بتتعودي وبتلاحظي ان انت مستواكي فعلا بيفرق، وواحدة واحدة ان شاء الله الموضوع هيظبط. هي المواضيع لو كانت بالصعوبة اللي انت متخيلاها، او انت تنشنتي اعصابك قوي ووهمتي نفسك ان الموضوع صعب، ما كانش فيه كم الملايين من الناس دي بتسوق وعادي، يعني الموضوع مش صعب بالنسبة لهم. انت بس ما تقعيش في غلطة الاستعجال، وخدي الموضوع واحدة واحدة وبإذن الله هيظبط معاكي. وبس كده.